تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. رامي خويا، هاك خلص لي شامبوان، اجري اجري جيب لي واحد. يا رامي يا خليني حاصل. يا رامي هاك شاك دير؟ normalement انا لولو ونسيبك تلقاني، والله غير تلقاني، خليني نقري في lycée تاعي. هيا هاك خمم مليح. لولو ما تزيدش تعاودها، déjà اصبر دوش بدراهم انت. ايه normal. اسمع وانا راني نسيتها، روح نجيب معاك زوج boîtes حليب، فهمت؟ وفي الحبطه تلقى ال boulanger يجي معاك 4 خبزات، واللي قدامه هذاك الخضار. اسمع هذاك الخضار جيب واش نقول لك، جيب بصل، جيب طوماطيش، وتشهي الدلاعه، جيب معاك دلاعه يا ايه لولو ما يكون لا خاطرك خو، راني رايح. صح اخويا صح. تمتمت نشفت. اسمع راك تشوف، راه على بالي الشامبوان تاعي وتاعك ماشي كيف كيف. شوف بديت نخمم، شعري وشعرك ماشي كيف كيف. هيا OK صح. لولو ما تنساش معاك باطاجه الخو. ريما جا ال signal. شكون سقمهولنا؟ نقول لك شكون سير رامي، على بالو هذا الوقت عندنا المسلسل. عيطيلو نقول لك تسالنا حاجة. هاتي. الو رامي يا الزين تاع خواتاتك، يعطيك الصحة كي سقمت لنا la parabole. قالك ماشي هو. او شكون رامي؟ اي stop، c'est pas la peine تعيطيه، ما على بالك شكون. هيا coupez اسمح لنا. نقول لك شكون، بابات الذكرى. البارح قلت له راح لنا ال signal، sûr كي جاي يديها قبيلة طلع ال parabole سقموهنا. شتي بصح ما شكيتش، على بالك المفتاح تاع السطح واحد ما عنده غير لولو. لولو سكتني، لولو عيتني، لولو سبحان الله. تطلع الفوق تلعب كي طيح تجيبها على دماغك، تجي عندي تبدا تنوح. واش بيك؟ روح شرب الدواء. déjà هادو انا 100 مرة قلت لك كي تبريكولي بيهم رجعهم لبلاصتهم، parce que ماشي انت اللي شريتهم بدراهمك. اف سكتنا يا مسكين، داق فيه النفس. مانيش مبان ولا مصرو بي انا. وانت وعلى ديكيزيت تعيي. نقول لك حاجة، ما يجينيش اليوم النعاس حتى نعرف شكون اللي سقمه لنا. يا صح ريما، وما نعطولو حقه. راح signal. لولو بعد من بعد هذا parce que لازم نشوف المسلسل ديالي، راه البارح في la télé. هذه ما فيهاش كاع، شوفي بدون نقاش، راني مع ليستر، انا يسموني محرز ليستر، c'est bon. شو واش دار ليستر يا خاله محرز؟ شوفي محرز عباك شنو يهضر، قال لك باللي مد 1 مليون دولار، مليون دولار لواحد SDF مسكين هكذا في الانجليز، غادو عطالو 1 مليون دولار. imaginez هنا في الجزائر كنا هكذا يعطيني. يا ربي يا ربي، الناس راهم يديروا في l'affaire وانت قاعد هنا تفرج فيهم. هيا بعد. لولو يا ما تجرحت. جرحه صغيرة درتي حاله. لولو الدم لولو العظم ما يبان. نقول لك حاجة، انا en tant que sportif عندك واش شفت انايا؟ شفت دمومات انايا، شفت la mâchoire هكذايا، عين داخله خرجتها، انا ال choc ما عنديش كاع. حسرة. يا يما يا ربي يا ربي. حبيبي شوفها، الله يبارك مهنيين خويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ريما هذا صاحبي خير. الخير، كنا كيف كيف في السطاد نشوفوا في الماتش، راحوا ليه صحابو ما لقاش وين يبات، جبتو يبات معانا. اللي جابك هذا وين يسكن؟ في الصيف. يسكن في الصيف. او ومن بعد كي يسكن في الصيف؟ حنا ياك غدوه انا رايحين للصيف. ما راناش رايحين غدوه للصيف، طونوبيلتي طاحت en panne. بالك اخويا حتى السمانه الجاية، بالك الشهر الجاي، وبالك à vie ما نزيدش نعفس في الصيف. يا normal اختي، يعني قاعد توالكم هنا انا. او ايه شفت كيفاه؟ bien. شوف نروح نحط sac ي ليه ونجي، نلقاه مازالو قاعد توالي نتفاهموا. جبت تريكو تاع راجلي. يا ما تقلقيش اختي، اني رايح. سلام. لا ريح ريح. ريم اختي ما تنساش تعطيني بيجامه تاع لولو باش يلبسها الخير. الخير. لولو. شمشم واقيل حرقتها. وا فيها اللوش، نعرف زبايلك انت يا بالك. برك انا عمرتيها لي هكذا، jamais مش تقدرتي هكذا. انت sportif لازم تاكل مليح حق الخير، ولا ما كان لها على بالك. محروقة هذه كاع ماشي تاع ماكله. نوض شي ساندويتش. اي تحرق، واش درتي لها؟ الهريسه. عرفتها دايما هكذا هذه. Jardin, deuxième séquence, première prise. ما تقلقيش اختي، دوك نروح. اختي ريم. علاه يا رامي علاه، والله غير جباينه. والله غير نستعرف بك. باش دير داك. C'est la bonne. الحمد لله. ايوه. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا.